يعني اسف انا افتح هذا الموضوع، بس من الناس يمكن مر على المنصه. والدتي. والدتك، شنو ممكن يصير بالبيت من تكون هيك حاله؟ شوف، هي سوت، تعرف، سوت تحاليل وزرع، اجت تحليل بالانجليزي، فانا اللي قريته، انا اول شخص عرف هذا الموضوع. لازم انت تسيطر على الوضع بحيث انت شلون توصل لها فكرة انه تروح تطلع تتعالج خارج العراق بدون ما تقول لها انه بها هذا المرض. شالت من حملنا شيلت جنازه، يقول لها الطبيب امشي على عكازه. يا سلام. ام تخبل عليها التجاعيد، بوقت نسوان سوت قوة غمازه. اشيل عيوني بيدي ولا التابوت، اذا لا سامح الله نشيلها جنازه. امي ام اول عجوز تداين الحيل، بحيث الحيل نفسه يريدها بعازه. يا سلام. ام تحبني حب عدال قلبين، المثل امي يحبني بيش يتجازى.